اللهم صل وسلم وبارك عليك يا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. ازيكم عاملين ايه؟ معاكم الحب صابر من قناه سيفستو فود. هو ده المكون اللي هيخليه يستوي في دقايق. هو ايه ده؟ تعالوا نشوف كده عملنا ايه. جبت عندي، انا عايزه اقولك تقريبا الكيلو عامل 60 جنيه. انا جبت ب20 حمص وب20 ترمس على قدي، وانا قعدتهم يا جماعه مثلا حوالي من 6 ل 8 ساعات. وبعد كده هقولك بقى هنعمل ايه. نرفعه عندنا في الحله، انا مش هغسلها حتى اوريها لكم. نرفعه عندنا هنا في الحله، بس تفضي ميه النقع، ضروري تفضي ميه النقع خلاص، وتحطي عليه ميه تانية. تمام. وانا بنقعه بقى بحط عليه ربع معلقه من الكربوناتو بتخليه، عايزه اقولك كل بقى الغازات السامه وكل الحاجات اللي فيه بتخرج في الميه، وفي نفس الوقت بتخليه يستوي بسرعه. دي اول تكه تسويه. انا كل ليله عايزه اسويه في نص ساعه، وبوعدك بالكلام ده كله مش كلام وخلاص. طيب المهم، حطينا الكربوناتو ونقعنا في ميه من 6 ل 8 ساعات. بقى كده فضينا الميه، وبعد كده حطينا ميه تانية في الحله، ورفعت بقى الترمس مع الحمص في حله واحده، ولا بقى بفصلهم ولا الكلام ده كله، هيستووا مع بعض وهيبقى زي الفل. بصي كده التسويه بتاعته، بصي ماشي. بصي عندك الترمس اهي، مجرد ما تضغطي عليه القشر حتى منفصله عنه. طيب المكون بقى اللي قلتلك عليه، ولا بحط ملح ولا بحط اي حاجه، ده عباره عن ايه؟ عباره عن النوى بتاع البلح. ممكن يبقى عادي، انا بس كنت عامله منه وصفه فحمصته، هنزل لكم الفيديو بتاعها. انما عادي ده النوى العادي. بعد ما حمصته بطلع منه، بصفيه واطلع منه القهوه الممتازه جدا. وهقول لكم برده فايدته. النوى بتاع البلح يا جماعه، بتيجي تاكلي بلحه النوى بتاعها جمعيه ودخليه الفراير، او دخليه تحت دخليه الفرن على نار هاديه، وبعد كده اضربيه اللهم صل على النبي في المطحنه بتاعه الخلاط. تمام. وبعد كده صفيه، ده اللي اتبقى بقى من التصفيه. عايزه اقول لك، اما بتحطي كده كام حبايه كده مع الترمس وهو بيتسلق، انا عايزه اقول لك فعلا حرفيا نص ساعه وهتلاقيه استوى. وبعد بقى ما بيطلع بناخد جزء من الميه، يعني هي ميه اللي سلقنا فيه، انما الميه بتاعت النقع بقى اكيد تاني بنرميها. تمام. واحط بقى عندك بهاراتك، الملح والكمون وكمان الشطه، وبتعصري ليمون. تمام كده. وبقى الفهنا والشفا. بصوا ما شاء الله كميه قد ايه. ده دول بايه يا جماعه؟ ب40 جنيه. وعايزه اقول لك، حط فكره انك تحطي الحمص، طبعا الترمس مفيد جدا وبيخسس، انما فكره انك تحطي الحمص معاه ده كده بروتين. بصي يعني مشبع، وبيبقى طعمه حلو قوي، وسناكس حلو قوي برده. يعني عايزه اقول لك كده بيبقى حلو جدا يعني في حاجات بتبقى حلوه برضو للعيد، كل سنه وانتم طيبين. زي السوداني، زي مش عارفه ايه، بس كتر السوداني ده تحس ان هو بايه، بيتعب المعدة. الترمس برضو يا جماعة كتره ممكن يعمل انتفاخ، فاحنا بنحط معاه الحمص عشان يديله قيمة غذائية، وفي نفس الوقت يبقى طعمه حلو، وفي نفس الوقت ما يتعبش المعدة. جربي الطريقة دي. ان هو بتاع البلح لما يكون عندك حاجة صعبة في التسوية، وبنحط كمان على فكرة منه حبيتين 3 كده في تسوية اللحمة، بيبقى معاكي زي الفل. كل سنة وانتم طيبين. باي باي.